مساء الخير. اليوم راح اسوي كباب طاوة، كباب عروق، احنا نسميه كباب عروق. ربع كيلو لحم وياه شوية ليا، واهم شي بالكباب مال الطاوة الثوم، اهم شي الثوم يطلع يخبل، يعني هو اللي يضيف لها طعم ونكهة. وطبعا بهارات بالاخير اخليه، وبصل وبوتيته وطماطة وفلفل وشوية خضرة. طبعا البوتيته راح ابرشها، ما راح اثرمها بمحضرة الطعام، باقي المواد اثرمهم بمحضرة الطعام. وبعد ما برشت كل المواد سوا راح اضيف لهم رشة طحين ورشة نشا. نضيف الملح، نضيف البهارات، كاري وكركم وكمون وفلفل اسود وشوية بهارات برياني وبهارات كباب. هسه نعجن كل المواد سوا. وهاي بعد ما عجنتها ريحة البهارات والثوم تخبل. هسه نقليها.